قراصنة مغاربة وأوروبيون أسسوا جمهورية في المغرب شكلت رعبا حقيقيا عم البحار والمحيطات ليجعلوا الإبحار كابوسا لكل من يعاديهم. جمهورية جمعت بين أسوارها كل الأعراق والديانات تحت شعار واحد هو الانتقام. وبينما أهملتها كتب التاريخ العربية خلد ذكرها أسرى قراصنتها القدامى وأعداؤهم من الغرب. جمهورية القراصنة رعب قادم من المغرب. 3 سفن ضخمة تبحر في الفضاء الأزرق المحيط بنا، صرخات التحذير تتعالى ومعها تعالى العويل وصراخ الصبية، حتى الكلاب أجفلت رعبا من مشهدها المخيف وأشرعتها التي تلوح في الأفق. هكذا يصف الراهب الدنماركي أولافور جيلسون في مذكراته تفاصيل هجوم قراصنة على مدينته الدنماركية وأسرهم له، واصفا إياهم بأشرس قراصنة عرفهم التاريخ. فمن هم هؤلاء وما علاقتهم بالمغرب؟ إنهم قراصنة جمهورية أبي الرقراق المغربية، والتي تسمى أيضا جمهورية سلا أو جمهورية القراصنة. كانت سلا عبارة عن 3 جمهوريات بحرية مستقلة عن بعضها وعن السلطان، ظهرت في منطقة مصب نهر أبي رقراق بين عامي 1627 و 1668 مع لجوء مئات آلاف الموركسيين إلى المغرب. أنشأها القراصنة البحريون الأندلسيون اللاجئون في تطوان، وكانوا آنذاك يعيشون عصرهم الذهبي في المغرب الوسيط. ووصفت تلك المرحلة بأنها أبرز المحطات في تاريخ سلا، حيث ضمت تلك الجمهورية مكونات بشرية متنوعة الأعراق والأديان، واستطاعت أن تفرض نفسها كقوة لا يستهان بها في البحار والمحيطات، حتى أرعبت غاراتها الأوروبيين. وصلت إلى أيرلندا وأيسلندا. نعم، وصلت غاراتهم الأقاصي، فطالت ريكيافيك عاصمة أيسلندا الواقعة شمال غرب أوروبا، ولم يستطع أحد الوقوف في وجه هؤلاء القراصنة أبدا. فمن أين أتى هؤلاء؟ بعد 10 أعوام من السقوط المدوي لغرناطة، آخر معاقل الوجود الإسلامي في شبه الجزيرة الإيبيرية، صدر مرسوم يقضي بطرد الآلاف من اليهود من إسبانيا، ولم يجد هؤلاء أمامهم إلا سلا وتطوان وفاس كي يستقروا. الظلم الذي وقع على المسلمين دفع فقهاءهم إلى إصدار فتاوي ودعوات لما أسموه الجهاد البحري، فلبى كثيرون نداء رجال الدين، وأبرزهم محمد العياشي الذي أسس قاعدة في أزمور المغربية ثم نقلها إلى سلا، وأعلنها إمارة مستقلة عن السعديين، ولقب نفسه بالولي الصالح. وبعد فترة شهدت المدينة موجة ثانية من اللجوء من اليهود والمسلمين أيضا، ليستقر هؤلاء على الضفة اليمنى لنهر أبو رقراق. أيضا بعد أعوام وفد إلى المدينة نفسها القراصنة الموريسكيون، لتتحول المدينة إلى مركز تجمع للناقمين على الإسبان والبرتغال والثائرين الذين يرغبون في الانتقام منهم. مع مرور الوقت انقسم الموريكسيون بالضفة اليسرى من المدينة، وأطلقوا عليها اسم سلا الجديدة، وحصنوها وبنوا فيها المرافق الخدمية، ورمموا أسوارها وزودوا أبراجها بالمدافع. كابوس طارد أوروبا. سمحت المراكب الخفيفة التي لا يتجاوز طولها 30 مترا وعرضها 6 أمتار لقراصنة سلا أن يكونوا سريعين وخفيفي الحركة أمام السفن الأوروبية الضخمة والثقيلة. كذلك فإن سفنهم كانت قادرة على الإبحار في الوديان والمناطق ذات العمق القليل، خلافا لتلك السفن التي غالبا ما تعجز عن مطاردتها. فكان هؤلاء يشكلون ما تشبه حرب العصابات لكن في البحار،
وبينما كانوا يملكون 4 مراكب فقط في بداية عهدهم، وصل عدد مراكبهم عام 1647 إلى 40 أو 50، قسم منها مجهز بمدافع قوية. ورغم أن سلا القديمة وسلا الجديدة كانت تفرقهما صراعات كبيرة، لكن جمعتهما القرصنة ودافع الانتقام. فكانت السفن الأوروبية القادمة محملة بأنواع البضائع، غالبا ما تعود فارغة أو تذهب غنيمة لهؤلاء. وقد أنشأوا سجونا للرهائن من أعدائهم باتت تشبه المدن تحت الأرض، وكانوا يطلبون فدية لقاء الإفراج عنهم أو يقتلونهم. الفترة بين عامي 1636 و 1638 شكلت العصر الذهبي لهؤلاء، ففي يوم واحد أسر القراصنة 200 نصراني، واجتمع لديهم في تلك الفترة 3000 أسير. وتعاظمت قوتهم، فلم يكتفوا بالإغارة على السفن بالبحر، بل طالت هجماتهم المدن القريبة من السواحل الأوروبية. هذا الكابوس جعل الأوروبيون يفقدون الكثير من مواردهم، وتسبب لهم بخسائر مادية وبشرية، وأفقدهم أمن البر والبحر، وعجزت كل المعاهدات والاتفاقيات وحتى الغزوات المضادة عن إيقاف هؤلاء. عام 1668 دب العداء بين طرفي الجمهورية من جديد، وخرج الموركسيون مطرودون، وكانت جمهورية بورقراق في ذلك الوقت قد عادت إلى سلطة المملكة المغربية، ما أضعف شوكة الجمهورية. واستغلت الأساطيل البريطانية المتمركزة بالقرب من المكان خروج القراصنة الماركسيين من الجمهورية لتهاجمهم وتقطع طريقهم، مانعة انضمامهم لقراصنة الجزائر. وانتهى خطر الجمهورية نهائيا بإبرام اتفاقية مع الأوروبيين تقضي بمنع هجمات القراصنة على سفنهم. وقد وثقت أعمال أدبية غربية كبيرة عن شهود عيان، أغلبهم كانوا أسرى لدى قراصنة سلا، تفاصيل هذه الجمهورية وأشهر هذه الأعمال رواية روبنسون كروزو لدانيال دوفو. فما رأيكم بهذه الجمهورية، ولماذا غيب التاريخ العربي ذكر هؤلاء؟